الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعلى ذرية سيدنا محمد يا ربي وسلم تسليما كثيرا أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد وعلى الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله الهادي عليه السلام الصلاة الله أكبر الله أكبر لله رب العالمين الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قال في الصحف الأولى صحف إبراهيم الله تمنيات لشعبنا الفلسطيني الصابر الصامد في أرض الصمود والصبر في فلسطين وإلى جميع الأمة العربية والإسلامية بمناسبة عيد الأضحى المبارك ونبعث بالتحيات إلى إخواننا الحجاج على عرفات ونبعث بالتحيات إلى إخواننا في الأسرى ونتمنى لهم أن يتمتعوا بالحرية في أقرب فرصة ونتمنى هذا العام أن يكون عام خير على القضية الفلسطينية وأن يأتي بالاستقلال للشعب الفلسطيني بإقامة دولته المستقلة على حدود 67 وبعاصمتها القدس الشرقية وحل جميع قضايا المعلقة بيننا وبين الإسرائيليين وندعو الله أن يهدي العالم أن يسير في اتجاه السلام في كل أنحاء العالم وخاصة في الدول العربية وأن يمنحها السلام وأن ينهي الغمة التي تعيشها هذه الدول.